هذه ثم اسمع، ثم كل واحد ثم تو كيما نقولوا بالنسبة لبرشا عباد ولاو تسمسير وفلوس وكذا، وواحد معناها ياكلوا في فلوس الحراقه، وحراقه تعبين وعندهم برشا سنين. عندي فكرة على الموضوع هذا. يعني بالنسبة لصاحبي كان باش يعملهم هذا، يجي يعملهم فافور، ما دفع حتى اورو ما دفع. فهمتي؟ جي ركش لهنا بطي شويه، عرف العباد بطي شويه، مشي الجمعية منا، ثم جمعيات تعاون. فما ناس تعاونك، وفما حاجات كيما نقولوا حاجات ما تنجمش تطلعهم ولا باش يبقاو عليك في البلاد. كيما نقولوا تنجم، فما عباد تخدم لنا خويا، يطلع لك الاوراق اللي خاصك انت، كيما نقولوا الورقة اللي حاجتك بها واللي ينجموا. فما عباد trafic وفما ناس خدمتها هكاكا تخدم في الشيء هذا. وكي تبدا انت امورك مريقله وكذا واحد، تنجم تطلعهم وحدك، ما يعمل عليك حتى انسان مزية، فهمتني؟ juste شنو يبدا عندك واحد صحيبك ولا واحد حبيبك يعرف شنو اللغه، ولا انت تعرف شنو شوية anglais ولا شوية français، تنجم تقضي شورك معناها. باهي برشا، باهي. الحاجة هذه. وبالنسبة للعيشه الغاليه، الحاجة الصعيبه لهنا الكري خويا، فهمت؟